السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نخدم معكم جميع التمارين ديال الريزو تريفازي اللي كاينين في لي زيكزامان ناسيونال. دونك من اول ناسيونال اللي هو ديال 2008 حتى ل 2019 الدورة الاستدراكية. دونك غادي نحاول نقلب على كاع التمارين ديال الريزو تريفازي ونخدمهم في فيديو واحد، وفي لا ديسكريبسيون ديال لا فيديو غادي نخلي لكم هاد التمارين من اين ناسيونال خديتهم، داكور. وغادي نخلي لكم اون ميم طون التوقيت ديال كل تمرين، باش بحال ما الا كنتو خدمتو ديجا شي تمرين ما تعاودوش تضيعوا معاه الوقت، دوزو ديريكتومون الحوايج او التمارين اللي ما عمركم خدمتوهم. الا كنتو كديروا اون ريفيزيون جينيرال راه غتلقاو واحد لا فيديو ديجا حطيتها في لاشين كونسيرنون لو ريزو تريفازي اللي فيها اون سانتيز على كاع الحوايج اللي كاينين في لو ريزو تريفازي. دونك نبداو باول تمرين اللي هو موخود من لا سيسيون ديال 2009، داكور، لا سيسيون نورمال. فهاد ليكزيرسيس هذا اللي مطلوب هو نديرو ان بيلون دو بويسونس et faire un relevé du facteur de puissance, d'accord, si besoin bien sûr. On désire alors vérifier s'il est nécessaire de relever le facteur de puissance de l'installation, ou le facteur de puissance راه معروف هو le cos. Celui-ci il doit être normalement supérieur à 0,8. قالوا لي هاد لو cos بي هذا خصو يكون كبر من 0.8. On suppose que seuls les récepteurs M1, M2 et RCH fonctionnent en même temps. Pour la question numéro 1, on doit compléter le tableau du document réponse numéro 3 ou le tableau راه هو هذا. عندي ثلاثة ديال les récepteurs, le moteur M1, M2, les résistances chauffantes RCH. Les caractéristiques ديال هاد les éléments هما هاد. D'accord, ها هو le moteur M1, moteur M2, la résistance RCH. الحوايج اللي خصني نعمر في هاد الطابلو هما la puissance active ديال الموتور اولا ديال الريزيستانس، puissance réactive et la puissance apparente. نبداو بلا puissance active ديالهم كاملين عاد ندوزو لا puissance réactive ديالهم. واخا نمشيو للموتور ام 1. الا مشينا نشوف هاد لي دوني اللي عندي هنايا، عندي هنا مكتوبه لا بويسونس ابسوربي اللي هي 180 واط. وهاد لا بويسونس ابسوربي ديال ان ريسيبتور الكتريك راه هي نفسها لا بويسونس اكتيف اللي حنايا مطلوبه منا هنا لتحت. دونك هاد لا بويسونس ابسوربي خاصنا جوست نكتبوها هنايا لتحت. دونك لا بويسونس ابسوربي ديال الموتور ام 1 هي 180 واط. نمشيو بور لو موتور ام 2. لا بويسونس ابسوربي ديالو تا هو ديجا عطاوها ليا كتساوي 550 واط. داكور، ما عندي ما نحسب، كون عطاوني مازال لا بويسونس اوتيل ديك الساعه خصني نحسب. اي بور لي ريزيستونس شوفون تا هما قالوا لي سان ريسيبتور تريفازي ولا بويسونس ابسوربي ديالهم ها هي كتساوي 4000 واط. دابا بور كالكولي لا بويسونس توتال ديال هاد لانستالاسيون اللي عندنا، يعني لا بويسونس اكتيف، يعني la puissance active ديالنا. donc on doit juste appliquer le théorème de Bouchereau اللي كيقول لي أن la puissance totale d'un récepteur هي la somme ديال les puissances ديال chaque récepteur. donc شنو خصني ندير هنايا؟ خصني نجمع la somme ديال هاد les puissances اللي هي 180 زائد 550 زائد 4000، وهذه هي la puissance totale ديال هاد l'installation. donc ça va donner 4730 واط. هذه هي اللي عندنا بها غرض. De même, maintenant on va passer pour le calcul ديال la puissance réactive ديال كل récepteur. Pour calculer مثلا puissance réactive Q ديال الموتور M1 عندكم جوج الحلول، يا إما تمشيو تحسبوا لو كورون إي، ومنين تحسبوا الكورون إي راه تقدروا تحسبوا أن Q كتساوي غاسين 3 فوا U فوا إي فوا سينوس في. داكور، هكا تكونوا حسبتو ديك الساعات لا بويسونس كيو. اولا الطريقه الثانيه هي نقولوا ان كيو كتساوي ليا بي فوا طونجونت في. صافي، هذه كنا كنجبدوها من لو تريونغل دو بويسونس، هذه كتكون هي بي، هذه هي كيو، هذه هي اس، وهذا هو في. دونك طونجونت في من هاد الزاويه هذه راه كيساوي لك كيو على بي. داكور، دونك كيو كتساوي بي فوا طونجونت في. بي ديجا عندي عارف لا فالور ديالها هي من الطابلو. داكور، و كوس في عارفو، دونك نقدر نحسب انايا طونجونت في. دونك بور Q1 كوم اون ا دي كتساوي لنا P1 فوا طونجونت في. حنايا اللي عندنا في لي دوني هو الكوس في كيساوي 0.68. دونك إلا بغينا فيه كتساوي ليا كوس موان 1 ديال 0.68، وهي اللي غادي نحسبو لها هنا طونجونت. دونك غادي نقولو أن Q1 كتساوي P1 فوا طونجونت كوس
موان 1 ديال 0.68. هاكا تقدروا ديروها ديريكتومون في كالكولاتريس، سافا دوني 194 فار. صافي، ها هي ديجا واجدة، دونك هادي كتساوي 194 فار. دو ميم بوغ لو موتور M2 حتى هو تقدروا تخدموا بنفس الطريقة. نقدروا نقولوا أن Q2 كتساوي كيما قلنا P2 فوا طونجونت في 2 وديروا نفس الطريقة باش تحسبوا. صافي، دونك كتساوي ليا P2 فوا طونجونت كوس موان 1 ديال 0.. بور لو موتور M2 ها الكوس بي ديالو هو 0.75، دونك هنا غادي نديرو 0.75 عطاتني 485 فار. Et pour RCH, c'est des résistances de chauffage. فين ما تسمعوا des résistances راه تعرفوا أن Q ديالهم كتساوي زيرو، داكور، حيت ديفازاج في ديال اون ريزيستونس إلي نول كيساوي زيرو، دونك Q كتساوي زيرو. دونك هنايا اون فا ماتر Q ديال الريزيستونس كتساوي زيرو. بغينا نحسبو لا بويسونس Q توتال ديال هاد لانستالاسيون، دونك نفس الحاجة غادي نقولو أن Q كتساوي لا صوم ديال هاد لي بويسونس لي كانو عندي هنا قبل. دونك سافا دوني 194 زائد 485 زائد زيرو. صافي، سافا دوني 679 فولت أمبير رياكتيف. بقات لينا اس بوغ شاك ريسبتور، راه غادي نديرو الغاسين ديال بي او كاري بلوس كيو او كاري. صافي، دونك بوغ اس ان كتساوي غاسين ديال بي او كاري كيما قلنا بلوس كيو او كاري. بي كانت عندي كتساوي 180 كاري زائد كيو كتساوي 194، وهذا الشيء عطاني 264 فولت أمبير. نفس الطريقة غادي نحسب بها لي بويسونس الآخرين. نفس الحاجة عطاتني بوغ لو موتور M2 غاسين ديال 550 أو كاري زائد 485 أو كاري، عطاتني 733. اي بوغ RCH إلا درتو غاسين ديال 4000 كاري زائد 0 أو كاري، دونك غادي تعطيكم 4000. لا بويسونس اس توتال هنا ما كنديروش لا صوم. صافي، اس توتال راه إلى ديفيرون دو لا صوم، هادي ميمكنش تخدمو بلا صوم فيها. اللي خصكم ديرو هو الغاسين ديال بي او كاري نفس الحاجة بلوس كيو او كاري. دونك هنا بغينا نحسبو اس توتال غادي نديرو بي توتال او كاري زائد كيو توتال او كاري وندخلو على الغاسين. دونك سافا دوني الغاسين ديال 4730 أو كاري زائد 679 أو كاري، دونك سافا دوني 4778 فولت أمبير. صافي، هاد الثلاثة ديال لي بويسونس اللي تحت هما اللي عندنا بهم حنايا غرض. ها لا بويسونس كيو، بويسونس اس، و لا بويسونس بي. دوزيام كيسيون، اون ديدويغ لو فاكتور دو بويسونس ديالاش ديال لانستالاسيون كاملة. حنا كنعرفو ديجا لو تريونغل دو بويسونس كيكون على هاد الشكل كيما درنا بي كيو وهادي اس، وهذا هو الديفازاج في. إلا سولتكم على الكوس في من هاد المثلث هذا غادي يكون كيساوي الضلع المحاذي لهاد الزاوية اللي هو بي مقسومة على الوتر اللي هو اس. حنايا باش نحسبو كوس في توتال ديال الانستالاسيون غادي نديرو بي توتال على اس توتال. بي توتال كنا حسبنا 4730 واط مقسوم على اس توتال ها هي اللي هي 4778 واط. صافا دوني 0.98. هذا هو لو كوس في ديال الانستالاسيون كاملة. conclure en justifiant votre réponse. حنايا اللي مطلوب منا on désire vérifier s'il est nécessaire de relever le facteur de puissance. واش نحتاجو نديرو le relevé de facteur de puissance sachant que خاصو يكون نورمالمون كبر من 0.8. حنا لقيناه كوس بي قلنا كيساوي 0.98، دونك il est supérieur à 0.8. واش عندنا ان besoin باش نديرو le relevé de facteur de puissance؟ Non, on n'aura pas besoin de relever le cos phi ou le facteur de puissance. صافي، دونك حنايا نكونو سالينا هاد التمرين الأول. ندوزو لو دوزيام exercice. وهاد l'exercice il est tiré de l'examen 2011 session de rattrapage et dans lequel on va traiter l'amélioration du facteur de puissance اللي هو الكوس في. Alors, l'installation électrique de l'entreprise peut être considérée comme un récepteur triphasé équilibré de tension U égale à 400 volts. قالوا لي انايا بور هاد الانستالاسيون ديال لونتربريز
نعتبروه ان ريسبتور تريفازي اكيليبري، والطونسيون U بالنسبة ليهم هي 400 فولت. La fréquence est 50 Hz et donc la mesure de la puissance active par la méthode des 2 wattmètres a donné P1 égale à 26 kW et P2 égale à 8 kW. إلا رجعتو للكور ديالكم la méthode des 2 wattmètres elle nous permet de calculer la puissance active et réactive ديال الريسبتور. La puissance active ديال الريسبتور نسميوها P راه كتساوي ليا لا سوم ديال لي زانديكاسيون اللي كيتعطاوني P1 plus P2. Et la puissance réactive Q كتساوي ليا لا ديفيرونس ما بين هاد لي دو زانديكاسيون دونك P1 موان P2 مضروبة في غاسين 3. وهاد كيو هادي هاي ديجا عطاوكم العلاقة ديالها صافي. نتوما في الناسيونال هاي عطاوكم ديجا العلاقة. اللي بقى خاصو يتحسب هو لانديكاسيون هو لا بويسونس بي صافي. هنايا سماوها بي توتال. Donc calculer la puissance active P total et réactive Q total et apparente S total. Donc P total شحال كتساوي قلنا هي لا سوم ديال P1 plus P2. Ça va donner 26 كيلو وات زائد 8 كيلو وات. غادي تعطيني 34 كيلو وات. Très bien. Pour la puissance Q اللي هي لا بويسونس رياكتيف كتساوي ليا قلنا لا ديفيرونس ما بين هادوك لي دو زانديكاسيون دونك 26 كيلو ناقص 8 كيلو داكور. هنايا بلاصة كيلو تقدرو ديرو 10 بويسونس 3 فوا راسين 3 اي سا فا دوني الوغ سا فا دوني 31.17 تقريبا كيلو فولت امبير رياكتيف. واللي كيبقى لنا في الاخر هو نحسبو la puissance apparente S. Sachant que la puissance apparente S totale هي غاسين ديال P au carré زائد Q au carré. دونك غادي تعطيني 34 كيلو au carré صافي زائد 31.17 كيلو au carré. نقدرو نخليو هاديك كيلو بلا ما نرجعوها 10 بويسونس 3 والريزولتا غادي يعطيني ديريكتومون اون كيلو فولت امبير. هادشي عطاني 46.12 تقريبا كيلو فولت امبير صافي. حنايا عرفنا بي توتال عرفنا اس توتال وعرفنا كيو توتال هادو هما اللي غادي نحتاجو هنا. وهاد لي بويسونس هادو راه معطيني عليهم 6 ديال النقط في هاد ليكزامان. السؤال الثاني اون ديدوير des résultats précédents يعني P و Q و S le facteur de puissance ديال l'installation اللي هو الكوسبي. فين ما تكون عارف انايا ولا فين ما نكون عارف هاد لي فالور ديال P و Q و S راه نقدروا نخدموا لو تريونغل دي بويسونس. ديما كنقول هادي هي P هادي Q وهادي S وهذا هو الديفازاج فيه. دونك الا بغيت انا الكوسبي شحال كيساوي راه كيساوي ليا الضلع المحاذي لهاد الزاويه هادي اللي هو P مقسومه على الوتر اللي هو S. وعطاتنا هادشي 34 كيلو وات مقسومة على 46.12 كيلو كي فا دوني 0.73. هذا هو لو كوسبي ديال الانستالاسيون صافي. السؤال الثالث déterminer la valeur de la capacité C en microfarad de chacun des 3 condensateurs à brancher en triangle à l'entrée de l'installation pour relever le facteur de puissance cos phi. نرجعو الكوسبي اللي هو كنا حسبناه ديجا شحال لقيناه كيساوي 0.73 باش نرجعو ان كوسبي جديد صافي اللي كيساوي ليه 0.96. لا كاباسيتي سي الا رجعتو للكور ديالكم بوغ لا كالكولي كتساوي ليا بي اللي هي لا بويسونس ديال لانستالاسيون كامله اللي بغينا نديرو ليها لا كومبونساسيون فاكتور دو طونجونت في ناقص طونجونت في بريم داكور مقسومة على 3 فوا يو كاري فوا أوميغا افيك بي كنا حسبناها في الانستالاسيون كنا قلنا كتساوي 34 كيلو وات. يو عطاوها لنا في البدي ديال التمرين كتساوي 400 فولت. اي بوغ كالكولي أوميغا راه اون فا فيغ دو بي فوا الفريكونس والفريكونس راه هي 50 هرتز بالنسبة لينا دونك دو بي فوا 50. دابا هادشي أنا عرفتو. اللي كيبقى ليا من بعد هو كالكولي طونجونت في اي طونجونت في بريم.
حنايا عندنا الكوس بي كيساوي 0.73. يعني إلا رجعتو لي فيديو اللي قبل راه غادي تلقاو بلي باش كنحسبو طونجونت في كنديرو افيك اون كالكولاتريس سيونتيفيك تو سامبلومون طونجونت ديال اش ديال كوس موان 1 ديال 0.73. هاد الكوس بي اللي عندنا حنايا. الوغ ديروها بكالكولاتريس ديريكتومون دونك عطاتني 0.93. صافي هادي هي الطونجونت في ديالنا. دو ميم بوغ كوس في بريم غنخرجو منو طونجونت في بريم. دونك كوس في بريم كيساوي 0.96. بوغ افواغ طونجونت في بريم غادي نديرو طونجونت كوس موان 1 ديال 0.96 وهاد الشي غادي يعطيني 0.29. من هاد لي دوني هادو اللي كتبت دابا هنايا دونك هادو وهادو دونك اون بو رومبلاسي فاسيلمون اي كالكولي لا كاباسيتي سي شحال كتساوي. دونك سي كيما قلنا هي 34 فوا 10 بويسونس 3 فاكتور دو طونجونت في قلنا كيساوي 0.93 ناقص طونجونت في بريم ها هو قلنا كيساوي 0.29. هادشي خصنا نقسمو على اش 3 فوا يو كاري اللي هي 400 او كاري فوا اوميغا اللي هي 2 بي فوا 50. هادشي عطاني اون فالور ديال 144 فوا 10 بويسونس موان 6 فراد. وهاد 10 بويسونس موان 6 راه تقدرو تكتبوها نتوما هي ميكرو. صافي 10 بويسونس موان 6 هي ميكرو. دونك لا كاباسيتي سي ديال لي كوندونساتور اللي غادي نديرو اون تريونغل كيساوي 144 ميكرو فراد بوغ رولفي لو فاكتور دو بويسونس من 0.73 قلنا نرجعوه 0.96.